السلام عليكم، صباح الخير خوتي. بغيت نوصل هذا ال message، انا ماري في العمره، انا نعيط لها في الواتساب ما يترفد عليا خوتي. راحت مع وحدين، واحد صاحبي الله يكثر خيره داها العمرة وانا ما كانش على بالي، جاب لها عمره. هذه الازوج ما نعرفهاش، جاية في سيدي الباشا، طريق جديدة. يا خوتي الله يستركم، دوك نوريكم فيديو تشوفوا امها ولات بكوشه ولا مانيش عارف. انا ما كانت صحيحه، عيدت معايا عيد الاول، عيد زاوج. انا رحت باش نخدم على امها، بدلت كاع بلاد باش نخدم على امها. بارطاجوا هذا الفيديو الله يحفظكم. انا راني قاعد على راسي، راني جاي بخدمة دروك déjà. انا نوريكم ماما نقصد، كانوا راهم يقولوا لي فيها la grippe ولا ما. الله يحفظكم، اللي راه في السعوديه، ماري في مكه، لا والله نعطيكم. انا عندي غير loto capital في حياتي، وعندي يما، ما عندي تا واحد في حياتي. غادي نوريكم فيديو كريم، ما نقصد، ما امنش يومين ماشي بغيت تهضر معايا في الواتساب. الله يحفظكم، اللي يعرف هذيك الوكالة اللي معاها، انا ما نعرف تا واحد فيهم، ولا اللي راه في السعوديه. قالوا لي تجي le 7 نهار 3، انا باغي ما تجي اليوم، انا ولادي ندير حاجة في روحي انايا. الله يحفظكم خوتي، بارطاجوا هذا الفيديو، اللي راه في السعودية ولا يود لي ما في طيارة اللي بغا وحدها، مانيش باغي نهار 3. ما باش تهضر، باش تهضر، ما فهمتش، غير تودود في الهضرة ولا يبكوشه. قالوا لي 4 ايام ما كلاتش. يا خوتي الله يحفظكم، ونعيط لهم يقلعوا لها تليفون، ما خلاونيش نهضر مع ما شتا خضرا. درت capture، درت فيديو، بارطاجوا لي هذا. انا لي وانا عندي خدمة، صاحبي كي خويا كي بويا، ما لقيت واحد يعني فيا، راني نهبل، راني ندور وحدي برا. قلت لها ما نديك بدراهم تاع حلال، قلت لها غير نخدم، ويا مسكينه ما باغية عمره، باغية عمره. تعبت تما في رمضان، تعبت خوتي، وعيدت معايا كتسمينا، ونوريكم les vidéos ونضحك وندير les lives، والناس تبغيني ويقولوا لي انت دعوه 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 الخير. اقسم بالله ماني نزيد عليكم، دوك نرسل لكم فيديو خوتي تشوفوا بارطاجوا. انا باين ما تجي اليوم، اليوم الحد، باين ما اليوم تجي ان شاء الله، يا ربي ما تجي اليوم. ولا يا خوتي ديروا لي فيزا دوني عند ما قالوا لي la grippe ماشي la grippe، ما نقصد دخلت في روحها خوتي. ويظلوا الناس يعايروا فيها، يقولوا يعايروني، يقولوا لي ما تحشمش توري امك. اما مش عارف ان شاء الله لا تجيني ولا ما تجينيش. على خوتي، انا لا بغيتو ربي يجيبوا لي غير ما ولا دوني انا اليوم الحد، اللي يعرفني نسكن في فين نروح انا، ولا جيبوا لي ما خوتي، ولا تدير حاجة في روحي. ما بغاوش يرفدوا عليا، راهم دايرين تليفون، ما نعرف غير شافيها حاجة تاع ربي كاع نتقبلوها. هاي هاي والله ما نجرت خوتي، على يا سيدي ربي، ما نقصد، ما تودود راهي بكوشه ولا مانيش عارف علاش، كانت normal. انا رحت قلت لها ما كاين شي قارع عليك وصحابي جايينك بلي مرسيدس ان شاء الله نهار 3، وفرحان بما اما مش تهضر ولا مانيش عارف، راهي مريضة. الله يحفظكم خوتي، راهي في مكة، دوني عندها تما اليوم. لا بغيتو ربي يديروا لي فيزا ولا جيبوها لي في طيارة وحدها، عندي loto capital، دوها وجيبوا لي انا المهم ما تجينيش. الله يحفظكم.